تخيل نفسك كمان 30 سنة من النهاردة انت بتشكر نفسك انك بقيت مليونير بالدولار بسبب قرار صح انت اخدته النهاردة. ده اللي انا قررت اعمله لنفسي، ان انا احط لنفسي هدف واضح وصريح. الهدف ده ان عايز اوصل لصافي ثروة مليون دولار. الفكرة في الاول تبان ان هي بعيدة او حلم، لكن انا بعد ما حسبتها بالارقام طلعت بخطتين مختلفتين تماما. خطة سريعة بتعتمد على البيزنس وبيع منتج لعدد معين من الناس، وخطة طويلة بتعتمد على استثمار مبلغ شهري منتظم لمده 30 سنه علشان اوصل للهدف بتاع المليون دولار. بحيث ان الخطه الاولى لو ربنا ما وفقنيش فيها الخطه الثانيه تلحقها على طول. ومع العلم ان الخطه البطيئه مش وحشه برضه، لان كده كده متوسط الشخص ان هو يكون مليونير بيكون في سن ال 57 سنه. فبالخطه البطيئه انا على الاقل هكون ماشي على خطى الناس دي. وفي الفيديو ده انا هشارك معاكم الحسابات والخطوات اللي انا ناوي امشي عليها. قبل ما نتكلم ونخش في الارقام، عايز افهمك ان المليون دولار رقم مش سحري، لكن هو بالنسبه لي انا شخصيا رمز لدرجه معينه من الحريه الماليه. يعني بالنسبه لي هو رمز ان انت تقدر تختار شغلك اللي انت عايزه، وتسافر وقت ما تحب، تقضي وقت اكتر مع اهلك، وتعيش حياتك بدون ضغوط ماليه مستمره. غير اللي شجعني ان انا اما اكتشفت ان اللي بيبقى معاه مليون دولار ده بيكون من اغنى 1% في العالم. انت متخيل؟ يعني انت بتكون من اغنى 1% موجودين على الكوكب ده. علشان كده انا قررت احول الهدف ده من مجرد حلم لخطه واضحه. الخطه الاولى قائمه على البيزنس، والفكره هنا كانت بسيطه. لو انا معايا منتج محتاج ابيعه لكام عدد من الناس علشان اوصل للمليون دولار، يعني لو حطيت ان متوسط ربحي على المنتج الواحد هو 100 دولار، فانا كده محتاج اقسم المليون دولار على ال 100 دولار. فانا محتاج كده ابيع المنتج ده ل 10000 شخص علشان اقدر اوصل للمليون دولار. لما شفت الرقم لاول مره انا اتخضيت وحسيت ان الموضوع مبالغ فيه، لكن لما قسمته على مدار السنين الموضوع بدا يبقى منطقي اكتر. يعني مثلا ال 10000 عميل دول انا مش لازم اجيبهم في سنه واحده، لكن انا لو قسمت ال 10000 عميل دول على مدار ال 10 سنين الجايين، يعني 1000 عميل بس في السنه، او 83 عميل كل شهر. ولو خليناهم 15 سنه هيكونوا 666 عميل في السنه، او 55 عميل بس في الشهر. بالتقسيمه البسيطه دي الهدف بقى اكتر واقعيه بالنسبه لي. بس طبعا احنا عايزين امثله ازاي نطلع ال 100 دولار دي، عشان احنا شايفين ان ال 100 دولار في المنتج الواحد كربح صافي الموضوع كبير قوي. فايه الامثله اللي ممكن تطلع 100 دولار او بالمصري 5000 جنيه عشان اقدر اشتغل عليه؟ اما دورت ودعبست كده اكتشفت ان الاجهزه الالكترونيه او الاساس او الاجهزه الكهربائيه هي اكتر حاجه انت ممكن تعمل فيها الربح ده، خصوصا لو مستعمل. يعني ممكن تلاقي عفش او لابتوبات او موبايلات او اجهزه كهربائيه كتير ارخص من ثمنها ب 5000 جنيه انت تقدر تشتريها بسعر لقطه، وبعد كده ترجع تبيعها تاني او ترجع تظبطها وتصلحها وتيجي تبيعها تاني بالربح بتاع ال 5000 جنيه دي في المره الواحده. فالموضوع مش مستحيل، لا هو ينفع يتحقق عادي. ولو الواحد معاه راس مال اكبر شويه هو كمان يقدر يطلع ربح اعلى في حاجه مثلا زي العربيات المستعمله. طب ايه الفكره المهمه في الموضوع؟ ان اغلب الناس بتفتكر ان المليون دولار ده رقم ضخم، لكن البيزنس ما بيشتغلش بالطريقه دي. هو الموضوع كله منتج كويس، عميل مناسب، وبتكرر العمليه دي عدد كويس من المرات عشان توصل لهدفك، وكل عميل بتبيع له بيقربك خطوه للمليون دولار. طيب الخطه الثانيه وهي طريق الاستثمار، ودلوقتي نروح للطريقه اللي انا بحبها اكتر علشان هي بالحسابات مضمونه اكتر. هي طريقه ابطا لكن بتعتمد بشكل اكتر على الوقت والفايده المركبه، لكن برضو بصراحه محتاجه حاجه مهمه جدا، ان انت يبقى مرتبك اعلى شويه من المتوسط اللي موجود في السوق. السؤال هنا كان لو انا كنت استثمرت مبلغ معين كل شهر هل هقدر اوصل للمليون دولار كمان 30 سنه؟ الاجابه كانت ايوه، لان الوقت بيعمل جزء كبير قوي من الشغل. كل سنه الارباح بتعمل ارباح جديده، والنمو بيبقى اسرع بكتير من الناس متخيلاه. وهنا قبل ما ادخل لك على مثال يوضح لك الموضوع هيكون ماشي ازاي، انا عايز انبهك لنقطه مهمه قوي انت نفسك ممكن تكتبها لي في الكومنتات، وهي ان انت تيجي تقول لي يا احمد المليون دولار كمان 30 سنه اكيد قيمتها مش هتكون عامله زي النهارده. بس انت عندك حق وانا عامل حسابي للنقطه دي. انا هقول لك في السنين الجايه انت هتحتاج يكون معاك كام علشان يكون معاك بما يوازي النهارده المليون دولار دي. يعني كمثال كمان 5 سنين المليون دولار هيبقى بما يوازي مليون 160 الف دولار، وكمان 10 سنين هتحتاج مليون 340 الف دولار، وكمان 15 سنه هتحتاج مليون و560 الف دولار، و20 سنه مليون 810 الف دولار، وكمان 25 سنه هتحتاج في حدود ال 2 مليون و100 الف دولار، واخر حاجه كمان 30 سنه هتحتاج بدل المليون 2 مليون و430 الف دولار. ده كله باعتبار تضخم في حوالي 3%، وده بيبقى رقم منطقي جدا، وده بناء على السنين اللي فاتت
كلها، ده رقم منطقي جدا للتضخم بالدولار. المهم عشان ما اكدبش عليك الموضوع هنا اصعب، علشان محتاج دخل عالي شويه واستمراريه لفتره طويله من الزمن، فمحتاجه منك التزام كامل، غير ان انت هتحتاج تطلع استثمارك الشهري ده مع زياده سنويه كمان. وهديك دلوقتي امثله، لكن بافتراض ان انت معكش اي مدخرات او استثمارات نهائي. لكن انت لو معاك اي مدخرات او استثمارات الموضوع هيكون اسرع او اسهل بكتير، والضغوط عليك هتكون اقل. يعني مثلا انت لو عرفت توفر من مرتبك في حوالي 315 دولار شهريا مع زياده سنويه 10% مع مرتبك، يعني مثلا اول سنه انت بتدفع 315 دولار شهري، السنه اللي بعديها تدفع 346 دولار، انت كده هتعرف توصل للهدف بتاع ال 2 مليون و430 الف دولار كمان 30 سنه زي الفل. علشان ال 2 مليون و430 الف دولار كمان 30 سنه هم زي المليون دولار النهارده. لكن لو مثلا انت كان عندك اصلا استثمارات في حوالي ال 10000 دولار، انت كده ساعتها هتحتاج بدل 315 دي انك هتبتدي ب 280 دولار شهريا، فالضغط هيقل عليك حاجه بسيطه في الاول. طبعا الطريقه دي مناسبه اكتر للي دخله كبير واللي يسمح له ان هو يقدر يوفر الاستثمارات دي شهريا، لكن ده خليه حافز ليك. ان انت لو شايف ان انت مرتبك ما يقدرش يخليك تحوش التحويش ده، يبقى ده حافز ليك ان انت تقدر تدور على شغل تاني بره، او تقدر تدور على شغل يديك مرتب اعلى عشان تقدر تمشي على الخطه دي السنين اللي جايه ان شاء الله. طب اي خطه افضل من الثانيه بقى؟ الحقيقه انا مش شايف ان انا لازم اختار واحده بس. الخطه السريعه دي هتساعدني ان انا ازود دخلي وان انا اقدر ابقى مليونير في وقت اسرع، والخطه الطويله دي انا بعتبرها بلان بي علشان اقدر اوصل لهدفي واعمل ثروه على المدى البعيد. وعامه ده المزيج اللي معظم اصحاب الثروات عملوه. من النهارده انا هبدا اتعامل مع هدف المليون دولار بشكل مختلف، مش كرقم بعيد لكن كمجموعه خطوات صغيره: التطوير والبحث عن المنتج، زياده عدد العملاء، الاستثمار جزء من الدخل، والاستمرار لمده طويله. هل ممكن اوصل للمليون دولار؟ بصراحه ما اعرفش، لكن اللي اعرفه ان وجود خطه احسن بكتير قوي من ان انا اكون بتمنى المليون دولار. وعلشان كده انا قررت اوثق الرحله دي من البدايه. فلو حابب تتابع التجربه دي وتشوف هل الخطه هتنجح ولا لا، اشترك في القناه واكتب لي في التعليقات لو انت هدفك المليون دولار، هتختار طريق البيزنس ولا طريق الاستثمار؟ هستنى ردكم في الكومنتات.